الله يعينكم شباب، شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. فما كنت اخبار يا الاولاد، وخلينا ندخلوا direct في صلب الموضوع. ما تنساوش بالطبيعة تشتركوا في صفحة كورة علولو على الفيسبوك، نحكي فيها كل شيء. ونبداو بالطبيعة بالخبر الاول. اي سيدي، هيرفي رونار بالطبيعة يحط الشروط نتاعو وهو قابل معناها باش يكمل مع المنتخب الوطني التونسي. وشنو الشروط اللي طلب عليهم؟ راتب مرتفع يشمل كامل افراد طاقمه الفني. ها طالب معناها salaire قوي. كهو خويا، الجامعة التونسية لازم تحط الباكو يزي عاد بك، خبيتوا الفلوس وشختوا وحوستوا وكل شيء، يعطيوا حق المنتخب، احشموا على رواحكم خير لكم. باه، وشنو ياخذ؟ طلب عليهم صلاحيات كاملة في تسيير واداره المنتخب. ايوه، صلاحيات كاملة معناها حتى واحد ما يتدخل فيه، واللي يقوله هو ذاك هو، يقول هذاك لونه اكحل اكحل، هذاك ابيض ابيض، هذاك احمر احمر، حتى واحد ما يحل جلقته معاه. هاو شنو طالب به: ضمان الاستقرار مع فترة دنيا لا تقل عن 6 أشهر دون ضغوط أو انتقادات. ما فما حتى كبول يطلع يجي ينتقده، ها وحتى واحد لا يضغط عليه، لتمكينه من إعداد مشروعه ووضع خارطة طريق واضحة. voilà، كهو خويا، ما عندناش حل آخر، راهو السيد هذا ينجم يقلبها الكورة، راهو سفاهة عليه. كهو به، نشوفوا الخبر اللي بعده. ايوا، سامحوني يا الاولاد، قبل ما نبدا الفيديو، normalement راني بديت به الاول. الناس كل ترحم على اخو اسماعيل الغربي، توفى، ان شاء الله ربي يرحمه وربي يصبركم، ان شاء الله ربي يرحمه وينعمه. والله ما عندي حتى معلومة انا على اخوه، ما نعرفوش خوه، ما عندي حتى معلومة عليه، حتى معناها طريقه الوفاة تاعو والله العظيم ما عندي. اكتبوا لي انتم في التعليقات كان عندكم معلومة صحيحه. ان شاء الله ربي يرحمه وينعمه وربي يصبرك خويا اسماعيل الغربي. normalement خوه، ايش باش نقول لك، خوه صغير في العمر، ما يكون الراجل عزوز بالطبيعه، لا، معناها normalement صغير في العمر. ان شاء الله ربي يرحمه وينعمه. كهو، ما عندي حتى معلومة عليه. ان شاء الله ربي يرحمه وينعمه وربي يصبركم وربي يصبرك يا اسماعيل الغربي. كهو، مروح من ال coupe du monde لقيت على غالب، ربي يرحمه وينعمه. كهو باه، نشوف الخبر اللي بعده. هيرفي رونار قال لك يريد الاستمرار على رأس القيادة الفنية لمنتخب نسور قرطاج التونسي ولا ينوي الرحيل بعد الخروج من كأس العالم 2026. هاو قال لكم نحب نشد المنتخب هذا، خاطر بالنسبة لي هو تحدي، challenge، تحدي كيفاش هز منتخب فهمتي حالته حليله باش يردوا معناها منتخب معتبر، منتخب ينجم ياخذ يوصل به معناها الادوار متقدمه. باه، تبقى شنو؟ الجامعة التونسية الله اعلم عاد باش تهون ما تهونش، السلطة الاشراف باش تعاونها معناها امور فلوس، الله اعلم. عن تو حتى الان ما فما حتى معلومه، ما فما حتى جواب من الجامعة التونسية لكرة القدم. اللي بتاكد منه انا حسين جنيح وهذاك اللي شاد الرئيس ماهوش قال لكم الف وأعوذ بالله كان نخرجوا، ماناش خارجين. تبقى زياد الجزيري وشمام، apparemment خليل شمام ولا اسمه، apparemment معناها قدموا استقالاتهم. فما شكون معناها اخبار تدور انه خليل ال contrat نتاعو يوفى، فهمتي، هكا دزها قال شنو، فهمتي، هاني قدمت الاستقالة نتاعي وهو ال contrat نتاعو وافي. ما عليناش، باه، هذه كل حكايات فارغ. باه، نشوف الخبر اللي بعده. كيف كيف، هيرفي رونار يضع شروطه لتدريب المنتخب التونسي. يعني كما قلت لكم، راتب مرتفع، صلاحية كامله، ضمان فترة استقرار لا تقل عن 6 اشهر، ويبقى القرار النهائي بيد شكون؟ الجامعة التونسية لكرة القدم، في انتظار ما اذا كانت ستوافق على شروط المدرب الفرنسي. شوف، كان امور معناها فلوس والجامعة عندها باش تخلصوا، باهي متفاهمين. اما كان رفضت على خاطر هو قال حتى واحد ما يتدخل في قراراتي، فاعرفوا انتوما راهو الجامعة التونسية تو لا شعفت ما شعفوش، وراهو باش يكملوا يزيدوا يهزوا المنتخب للهاويه. كاهو، اكثر من هكا وين باش نوصلوا؟ نوليو ما عادش نلعبوا لا coupe d'Afrique لا coupe du monde، ما نلعبوا حتى لا نقعدوا كيكا منتخب هكا منتخب بالاسم وبرا. كهو، ما نشاركوا في حتى تظاهر. كملوا هكاك وتشوفوا عاقبتنا كيفاه. باه هاي سيدي، هل ترى أن الوقت قد حان لإحداث تغيير جذري داخل الجامعة التونسية كرة القدم؟ أبي تو هذا حديث، ها ماذا بيا تو اليوم يستقيلوا كل ويجيو عباد جدد، فهمتني، ويشوفوا شنو الخنار اللي صاير. الميزانية ما فما حتى كبول فيهم طلع قال لنا قداش ميزانية الجامعة التونسية، ها شنو اللي صار، شنو السبب نتاع الخسارة هذه. ها وش اسمه صبري اللموشي، صبري اللموشي apparemment باش يمشي للصحف نتاع فرنسا وباش يمشي يفضح الدنيا كل غاديك. هاو تو طلع يتكلم، تو هو تو طلع يتكلم. هاو استنى، هاو تجي الايامات القليلة القادمة حتى تشوفوا الفضايح اللي باش تطلع من صبري اللموشي في فرنسا. تو تشوفوا، تو تشوفوا. باه، نشوف الخبر اللي بعده. ايوا، بعد رفضه تقمص هي المنتخب التونسي. شكون هذايا؟ هيثم حسن، يعني له اسمه هيثم، لا هيثم، باهي، هيثم حسن، اسمه هيثم حسن يا ودي، اسمه هيثم يا ودي، انا قلت لكم عاد اسمه هيثم حسن، خاطر مصاورة ينطقوا الثاء ينطقوها الساء. هيثم حسن 0 دقيقة يا ابو قلب، ما لعب حتى دقيقة. اهو. واحنا ماكلين رواحنا عليهم، هبط يجي 20 فيديو عليه هو، ها باش يجي لتونس، ها كل مرة قلنا باش يجي لتونس، لا باش نمشي لمصر، باش يجي لتونس، وتجعون علينا وتجبد من هنا وتجبد من غادي. في الاخر مشى لمصر وما لعب حتى دقيقة في المونديال، هاك صفر. اش عمل؟ مشى للانستغرام تاعو قال لك هيثم حسن قام بحذف جميع صوره على انستغرام، والاعلام المصري يتحدث عن استيائه بسبب عدم التعويل عليه في مواجهات الفراعنة وملازمة دكه البدلاء طيلة دور المجموعات. ما لعب حتى دقيقة يا بو قلب. انا واحد من الناس باش نقول لك خي، باش نقول لك تستاهل خاطر ما جيتش لتونس، تي كان جيت لتونس راهو تكعبرت لك اكثر من التكعبيره دي، على الاقل هو هما ترشحوا، فعندك possibilité باش تلعب، مازلت في الطرح. تصور كان جيت لتونس بالله، ها اش باش نقول لك خي، والله كان جينا احنا مترشحين لتور ثاني وتشوف العرس تو اللي نعملوا دربيك وواحد مسكين هاكا طفى تونس مشى لمصر في الاخر ما لعبوش. اما خي احنا شد مشومك لا يجيك ما اشم، بالعكس سلكتك كي ما جيتش لتونس، هاكا على الاقل في مصر message جاتك في ملعب حتى دقيقة، اوه تسمى حكاية فارغة. المشكلة ذي بالنسبة لمشاكلنا احنا في المنتخب تتسمى حتى شيء، صفر دقيقة لعبت اوه حتى شيء ما تسمىش مشكلة كبيرة، عادي على الاخر. باه نشوفوا الخبر اللي بعده. كاهو قعدنا كان فهمتي نتوحشوا الماضي، نرجعوا للماضي. اول منتخب تونسي، اول منتخب عربي ربح في ال coupe du monde هي تونس، عام قداه؟ عام 1978. هاوك شفت كيفاه، هاوك اول فهمتي منتخب تونس. قعدنا كان نتحصروا، هاو هزينا coupe d'Afrique 2004، هذاك صاي تو ما عادش يوكل حتى شيء، اخر حاجة عملناها 2004 كاهو. الباقي باش نقعد نرجعوا لتالي، يرجع لتالي لين ظهر كيما قال لك ظهر البهيم وفاء كاهو. باه نشوفوا الخبر اللي بعده. ايوا المنتخب الجزائري بالله تفرجتوا فيه ماتش الجزائر والنمسا، برجولية مالله ماتش بالرسمي. تصوروا انتم وصلوا معناها، تصوروا انتم المنتخب الجزائري فرح على خاطر المنتخب الاخر عدل عليه، خاطر كان ما عدلش باش يطيحوا مع اسبانيا، فهمتوا كيفاه؟ وقت اللي تعادلت النمسا الجزائر باش تطيح مع سويسرا، سويسرا اللي اقل برشا من اسبانيا. تصوروا اسبانيا انتم بنجومها الكل فهمتي سلكوها تسيريه، ماهوش يطيحوا مع اسبانيا. والنمسا هيك كان خسرت النمسا تروح ما تأهلش، كان تعادلت تلعب contre اسبانيا، والجزائر تلعب contre contre سويسرا. نشوفوا الخبر اللي بعده. يا سيدي على ذمه الصحافة الجزائرية، هيرفي رونار يقترب من تدريب المنتخب الجزائري مباشرة بعد نهاية كاس العالم. الحكاية ذي اللي طالعه تو اشاعات وكذا باش يدخلوا فهمتي شعب في شعب اخر هكا ويفتنوا بعضهم ويتعاركوا كذا وكل هاللغه. apparemment l'entraîneur تاع الجزائر صح déjà العقد 2028، ما فهمتش انا شكون يطلعها الحكاية ذي، الله اعلم فهمتني. تو اسمه هيرفي رونار عمره ما طلع معناها وتكلم على وجبد الجزائر، ما فهمتش انا الصفحات هذم كل مانيش عارف انا، حتى في اليوتيوب هاكا الناس تحكي قال لك هيرفي رونار الجامعة نتاع الجزائر تحب معناها على هيرفي رونار، ما فماش حتى خبر رسمي كهو. باه نشوفوا الخبر اللي بعده. برا هو شنية بري، هو الوقت مخر وما فما حد موجود، اما فما موضوع تافه قاعد يدور برشا من ناس شاده ميكروات وتحكي، هاي انا شاد هاني الميكرو شاد هاني وقاعد نحكي، اش فما زاد في كلام غلط؟ شنو هو الكلام الغلط يا اخي؟ على الاقل نعملوا مجهود ونشوفوا المعلومة قبل ما تخرج. شنية معناها منتخب مشينا للتشبيب، على اي تشبيب تحكيو؟ دحمان عمره 29، فاليري 27، طالبي 28، بن حميده 30، العابدي 32، بن سليمان 25، غربي 22 ماهوش شاب، خضيره 32، حنا بعد 23 ماهو شاب، مستوري 29، عاشوري 27، تونكتي 23، شواط 30، برون 31. حتى خليل العياري في منتخب يحترم روحه وما يعتبرش شاب، ناس 18 عام مليانة كورة وتلعب في اقوى جمعيات. حاسيل هذه حفظت التشبيب هذه فهمتي، الحجة اللي جابها شو اسمه صبري عوجها، قال لكم انا نحب نشبب المنتخب. وقتاش يحب يشبب المنتخب؟ في coupe du monde. تصوروا من كثرة البهامه، من كثرة البهامه نتاعو يحب يشبب المنتخب الوطني التونسي هكا في ضربه واحدة، عمرها ما صارت هذه في ضربه واحدة لين فهمتي كلينا فضيحة عمرنا ما ننساوها كهو. اكبر غلطه تعملت من جامعه تونسية كره القدم هي تعيين صبري اللموشي، ذاك هو اللي عوجها الدنيا كله وهلكها فهمتني وبلبزها الدنيا كله، جرته هو اللي صارت لنا فضيحة باش تقعد لك فهمتي وصمة عار حتى لين يهز ربي امانته كهو. باه يا سيدي، اكتمل عقد المنتخبات الافريقية المتاهله الى الدور الثاني من كاس العالم بعدما حجزت جميعها بطاقات العبور. المنتخب التونسي كان الاستثناء الوحيد بعدما غادر البطولة من الدور الاول. تصور الناس كل نجحت الا احنا دوبلنا. باه شوفوا الخبر اللي بعده. يا سيدي شكون هذيا؟ ايوا القروان. اتفرجوا شنو اللي صاير في القروان، apparemment مظاهرات ولا شنو؟ اتفرجوا. هذا كل على الجامعة التونسية كرة القدم. مانيش عارف الحقيقة الفيديو هذه قديمة ماهيش قديمة. بالله جماعة قروان اكتبوا لي، راني مانيش عايش في تونس، راني عايش برا من تونس، راهو بعيد كل شيء، بعيد على، مانيش عارف الحكاية صحيحة ماهيش صحيحة، الفيديو قديم ماهيش مش قديم. على شنو؟ على الجامعة التونسية كرة القدم، مانيش عارف. اكتبوا لي انتم في التعليقات. به هاي سيدي شوفوا الخبر اللي بعده. هيثم حسن قام بحذف كل صور بقميص منتخب مصر على حسابه الرسمي عبر الانستغرام، نحى حسيلو تصاور الكل. وخايش باش نقول لك، ماني حكيت لك عاد، هيثم حسن، كان باش نقول لك تستاهل، بالعكس مشيت لمصر خير من اللي جيت تونس، باقي راك بناك تو، راك فهمتي ماكل فضيحة، وراهو القيمة التسويقية نتاعك طاحت والدنيا كل تطيح. احمد ربي خويا، احمد ربي، قول الحمد لله، ماشي تفسخ فهمتي بوستواتك في الانستغرام، احمد ربي، احمد ربي خير لك. باه نفس الشيء زاد أسرة اللاعب هيثم حسن، هناك أزمة ضرب واحدة رديتوها أزمة، حسب شنو هيثم حسن بسبب عدم مشاركته أما عن حل هذه الأزمة فعلينا الانتظار وعليكم أن تسألوا المدرب والاتحاد، لكني أشك في أنهما سيخبرانكم بالحقيقة. كاو احمد ربي خويا مشيت لمصر، سايب عليك من اللغة ذي. باه نجيو توا الهندي المقشر، شنو قال لكم لاعب الهندي المقشر المنتخب التونسي ليس شعورا جيدا. اتفرج شنو قال. Not a good feeling. 0 points eliminated. Yeah, as you said, hard luck. We tried our best. تو نشوفوك عاد في l'Afrique، عاد سل بابا جي، سل دوبا هكا يقرب شوية l'Afrique، سل روحك عاد، ما يساعدكش عاد l'Afrique سخانه وواحد فهمتي، وحال حليله ووتله خايبين و transport خايب والدنيا كل خايبة وكل فهمتي، سل روحك عاد، من غير ما نوصيك، وان شاء الله فهمتي الساعة متاكد كان قعد معنا رونار ماهوش باش يعيط لك، تهنى. اكبر غلطه انت، اكبر غلطه في تونس انك جيت لتونس، اكبر غلطه اللي نحن مش ليك انت، راهو انت بالعكس مساعدتك الحكاية، انت خارج من الخسارة داخل في الربح، اما احنا فهمتني احنا لا غالب وكا لا غالب. باهي نشوف الخبر اللي بعده. تصور انت مصر فيها 120 مليون انسان والقاهره وحدها فيها قرابة 11 مليون ساكن، يعني مدينة فقط قد تونس الكل، ومع هذا بخلاف قناة الزمالك. لهنا بجاه ربي السيد هذا اللي هبط publication والله عجبني والله، قال لك معناها في مصر 120 مليون وقداش عندهم 6 و7 برامج رياضية كهو. تصور على 120 مليون شخص فما 6 ولا 7 برامج رياضية. باه نجيو المغرب فيها 38 مليون ساكن، عندهم يجي 6 ولا 7 بلاتوات، وحتى الجزائر فيها 48 مليون ساكن، ونفس الكلام معناها 6 ولا 7 برامج رياضية. تونس فيها 12 مليون كهو، وقداش فيها فهمتي برنامج؟ كان عندنا برنامج رياضي اسمه الحد الرياضي من سنة 1970، برنامج يلم التوانسة الكل وزوز محللين يحلوا بالمنطق، معناها زوز محللين وبرنامج الحد الرياضي اللي كان شادو رازي القنزوعي، كانوا حاسيلو فهمتني لا فما لا تنبير، بالعكس ديما مصلحة المنتخب فوق كل شيء، البرنامج طيارة على الاخر. باه تونس اليوم شكون فيها؟ عبد الرزاق الشابي، هاي حياته الكل في مسامح كريم ولا يحلل في الكورة، نوفل الورتاني زاد برنامج لاباس يحلل في الكورة، على الشابي كيف كيف، فنانين ممثلين، هكا شو اسمه هذاك اللي يغني نسيت اسمه انا، دلاجي وشكون ولا يحلل ضربه واحدة، وعندنا فوق 6 قنوات نحات 12 ونصبوا بلاتوات ولاو يحلوا في الكورة. فما قناة اسمها تلفزه فيها 3 نساء تحلل في الكورة ورجال باش لاغمه تتفرج عقاب الزمان، لاعب يسجل هدف في البطولة التونسية واللي يحلل في الكورة، هز ربع بطولة في حياتك الكل تولي تحلل كورة وتقيم لاعبية، هذا دوري أبطال أفريقيا، وعادي جدا تلقاو نرمين صفر تحلل في الكورة. شفتوا كيفاش؟ شفتوا انا هاني قلت لكم انا نطالب بك الهايكه هي اسمها هايكه كيكا، مو هي اللي تعس على البرامج التونسية ومسلسلات وكذا، يعطيهم الموافقة يعطيهم l'approval، normalement هذيك الهايكه لازم تتدخل زاده في البلاتوات نتاع تونس بالحق والله. اللي يحك راسك يجي فهمتي حل الكورة، اللي يحك راسك يجي يحكي على الكورة. باه نشوف الخبر اللي بعده. الناخب الوطني السابق الكبول الوطني السابق صبري اللموشي بحسب كواليس فرنسية فإنه سيذكر أشياء كثيرة وفظيعة وخطيرة حصلت قبل انطلاق كأس العالم إلى انطلاقته من خروقات ومشاكل صلب الجامعة التونسية لكرة القدم، في انتظار رواية رسمية منه في قادم الأيام. هاكو باش يطلع فهمتني شو عطوك اللبسة اللي عاطينها له شو، هذا حرام فيك، هذا ولا شو اسمه شعار المنتخب الوطني التونسي، حرام فيك اقسم بالله العظيم ما تسوى حتى شيء انت قدام الشعار هذا. حاسيلو ما عليناش تو، اخويا كانك راجل اطلع وتكلم وافضح المارك، اطلع كون راجل على الاقل، انت ماكش راجل متفاهمين فيها، اما خويا ساعاتك اللي ماهوش راجل ذاك يطلع منه كي 1% رجوليه، اكل 1% ذيك امشي اطلع خويا افضح الجامعة، كانك راجل بالرسمي تحكي بروحك، اطلع خويا افضح الجامعة، خمم شوية في مصلحة المنتخب، الله لا تبارك لكم ان شاء الله. باه شوفوا الخبر اللي بعده. زياد الجزيري يغادر منصبه كمدير رياضي، ما زلنا حاجتنا بالريوس الكبيرة. حسين ايوا شنو حاجتنا؟ حسين جنيح، معز الناصري، خميس الحمزاوي، ومنذر الكبير، الاربعة ذوما لازمهم يتكنتروا، لازمهم يقدموا الاستقالة نتاعهم. وهما اش قالوا لكم؟ قالوا لكم بالذي لا اله الا هو مانيش خارجين من الجامعة التونسية كره القدم، واللي عنده ريح يدري 10. ça va هكا بالقانون ما تنجموش تخرجوهم. يا خويا نقول لكم حاجة، حتى سلطة الاشراف ما تنجموش تخرجوهم، وعارف كان يخرجوهم يمشيو يشكيو الفيفا وتصير مشاكل المنتخب الوطني التونسي ومشاكل الجامعة. حاسيل وما عليناش، ما نجموش بالقانون، ما نجموش نخرجوهم، تفهموا؟ اللهم جمعيات تونس الكل يسحبوا الثقة من الجامعة، وقتها تو يخرجوا بالسيف عليهم. تبقى رؤساء الجمعيات قاعدين ياخذوا في فلوس ما عند الجامعة التونسية، والجامعة التونسية قالت لكم مانيش باش نطيح زوز جمعيات الاخرانيين، مانيش باش نطيحوهم، باش نزيدوا زوز جمعيات تولي مثلا 18 ولا 20 جمعية في البطولة التونسية. حاسيلو هاني قلت لكم حتى واحد ما ينجم يخرجوا، حتى واحد، حتى رؤساء الجمعيات كان باش ينجموا يخرجوهم، هاو عطاهم فلوس وعملوا لهم فهمتني حاجات باهيه، كيفاش تحبوا يخرجوهم؟ حاسيلو هاني قلت لكم يا الولاد، حتى كان قعدوا الجامعة التونسية يا حسين جنيه ومعز الناصري، حتى كان قعدتوا ما عليكم كان تجيبوا هيرفي رونار، توافقوا على الشروط اللي قال عليهم، تحطوا الباكو، تهونوا على المنتخب الوطني التونسي، تصحوا معاه عقد 2030 2100 2000 واش باش يقول فمي وتو وقت اخويا، تو وقت انا واحد من الناس وقتها نرضى، اي مثالش كملوا خليوا السيد هذا يتصرف في الدنيا كل، هاك قال لك اعطيني صلاحيات الكل، ما نتصورش السيد هذا عنده معناها عنده مصالح شخصية وكذا، لا باش يعيط اللي يستحق. انا ما يهمنيش راني في جمعيات، يهمني كان في المنتخب الوطني التونسي وكره القدم التونسية لازم المستوى نتاعها يطلع. انا واحد من الناس نعطي فيه الثقة 100%. كان الجامعة التونسية رضات على السيد هذا، انتم ماشيين في الطريق الصحيح. كان كنترتوه وقلتوا له لا وراك شرطت علينا برشا حاجات وكل شيء، وقت اخويا بالرسمي ترحموا على المنتخب الوطني التونسي. كاو باه نشوفوا الخبر اللي بعده. يا سيدي، الاتجاه نحو الموافقة، شروط مقبولة وحكيمة طويلة الأمد، راتب مرتفع يشمل كامل التقييم الفني، رونار طلب من الامتيازات المالية. باهي حسلوها جريدة ضرب واحدة. باهي نشوفوا الخبر اللي بعده. يا سيدي، افريقيا بكلها ترشحت إلا تونس. ايوا هاوك الناس كل ترشحوا، هاوك إلا احنا، الناس كل نجحت الا احنا دوبلنا، الناس كل فرحانة الا احنا حزانه يا ابو قلب، الناس كل خرجت من الديار وتزمير بالكراهب وفرحانين واول مرة يترشحوا للدور الثاني الا احنا، الناس كل فما شكون اول مرة يشارك في كاس العالم وترشح، احنا شاركنا 7 مرات ولتو لا ترشحنا، كل شيء لا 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 لا. انا واحد من الناس صحيح والله، واحد يمرض في مخه بنفسانيه باش يمرض، يزي معلم، يزي فيه هالبرك، يزي برجولي، يزي كل مرة نقول باش نهبط فيديو يزي ما عادش نحكي على المنتخب، يزي على شنو باش نحكي بشهر ربي، نحكي على الطقس، نحكي شنو على المشاكل، شنو على شنو باش نحكي بشهر ربي، كل شيء خايب، كل شيء اللي عملناه كله خايب، حول ولا قوة الا بالله، وكهو ربي صبرنا. باه نشوف الخبر اللي بعده. خلي عاد السيد هذا. باهي يا سيدي بربي شنو ما زلت ما قلتوش، ولدي باش نقول له يلعب في فرنسا ما يلعبش لتونس، حنا باع المجمي شارط على المنتخب ياخذ 100,000 دينار على كل مباراة يلعبها، ندمت اللي سجلت اهداف وكنت الهداف تاريخ المنتخب. الكلام هذا راهو يهزك بابا الحبس. باهي قاعد تستعار ببلادك، راهو تستعار بتاريخك وتستعار بالرايه التونسية. باهي كنت تقول مدرب شكون يدخل وشكون يخرج، انا وكريم حقي يعطينا رشوة للاعبين موزمبيق باش تسيب الماتش. في تونس مهما تعمل ما يعطوكش قدرك، تي شد قدرك خويا وحشم شوية ورزن وتلهب، كبس وخليك من الحكايات الفارغة. انا قلت لك السيد هذا فهمتي يحب ديما يعمل buzz، يحب يجلب الانتباه، يطلع لكم فهمتي تصريحات كيما كي باش يجلب بهم الانتباه. برا خويا امشي عدي على روحك، برا خويا مانيش ناقصينك. باه شكرا للجامعة، شكرا لسي حسين جنيح، مشاركة ناجحة وفعاله، ماناش اخي برابا، العراق خذت لنا البلاصة، برافو لكل من شارك في هذا الانجاز. شفتوا الانجاز نتاعنا، سلكناها يا الاولاد، ما جيناش بالطبيعة المرتبة الاخرى، العراق اقل منا ومن بعد نجيو احنا، معناها ماناش في المرتبة الاخيرة قبل الاخيرة. ونختموا بالطبيعة الفيديو، اتفرجوا يا سيدي اخر حاجة فهمتني في الفيديو، اتفرجوا. راهي الكورة ما تحبش الظلم.